أنت هون؟ ما صار لي زمان. لأني شفت أضوية البيت مطفية، قلت لحالي أكيد مانك هون. اليوم ما كان عندي شغل كتير. طالما ما كان عندك شغل ليش ما اجيت أخذتني؟ قلت لحالي إنه بلكي أنت حابة حدا يوصلك. الحب بخلي الواحد يضحي بكل شي مشان حبيب. وما كنت اعتبرت انه اولادي الهم وجود اصلا. وهلأ كل حياتك ملكي انا. روحي.